كما كتشوفوا هنايا عندنا سبيرماتيد، واحد المرحلة وسطية ولا انترميديار، عطانا سبيرماتوزويد. يعني شوفوا من هنا حتى لهنا راه فرق كبير. يعني هاد العملية كتسمى ديفيرونسياسيون. هاد المرحلة ديال الديفيرونسياسيون عموما كتتم عبر 4 المراحل. قبل ما ندخلوا 4 المراحل نجيو نعطيو المفتاح ديال هاد الصورة هذه اللي عندنا هنايا. وحده هنا واحد كيتسمى ايبوش انيسيال دو فلاجيل، يعني هنا منين كينطلق الفلاجيل. داكوغ، من هذا العمود اللي كتشوفوا ايبوش انيسيال دو فلاجيل. جوج، قولوا لي شنو هادي، نتوما كتعرفوها احسن مني. اباغاي دو غولجي، قريناها واخا ما كملتش دوك الفيديوهات. بيولوجي سيلولير. 3 هادي فيزيكول اكروزومينال. 4 بيغ دو سونتريول. كما كتشوفوا هنا هاد بيغ دو سونتريول راه كاين حتى هنا ديما حداه الفلاجيل، يعني بحال قلتي كيوجه علينا الفلاجيل. ديك البلاصه فين كاين تما، فين كيكون الفلاجيل حتى هو شتي ديما حدا الفلاجيل. 4 قلنا بيغ دو سونتريول. 5 هذه هي ميتوكوندريات، يعني اي خليه كتلقى فيها لي ميتوكوندري ديالها باش كدير لها ريسبيراسيون، باش كتنتج الطاقه. وما كاين حتى هنايا، كاين حتى هنايا. 6 5 قلنا الميتوكوندري. 6 باينه 6 غتكون لو نوايو، النواة. هذه النواة هي هنا. 7 فين هو 7 راه هذا نيت. 7 راه واحد نيت تقريبا بحال نفس البلان كيتسمى. هذا ايبوش انيسيال دو فلاجيل حتى هذا راه ايبوش انيسيال دو فلاجيل. شنو تبدل؟ حيت مازال ما مشيناش للسبيرماتوزويد. السبيرماتوزويد راه كاين في المرحله الاخرى. يعني هنا 1 و 7 راه نفس السميه، ايبوش انيسيال دو فلاجيل. 8 فين هي 8 رقم 8. هاد الانابيب هادو كيتسمى ميكروتوبول، انابيب دقيقه نيت. 9 8 9 دابا ما بقاش كيتسمى ايبوش انيسيال دو فلاجيل، دابا ولا كيتسمى كو دو سبيرماتوزويد، القزيبه ديال السبيرماتوزويد اولا الفلاجيل. 10 هادي بحال هادو سميتهم لاكروزوم اولا كابيشون سيفاليك اكروزوميال. المراحل ديال فاش كيدوز من بعد ما عرفنا كل حاجه بسميتها، دابا نعرفوا المراحل اللي قلت لكم كيكونوا في 4 وغتلاحظوهم في هذا الشكل هذا. المرحله الاولى كوندونساسيون دو نوايو، سيتادير ان هاد النوايو غدا وكتصغر، يعني كتجمع. كوندونساسيون حتى كتشوف. المرحله الثانيه فورماسيون دو لاكروزوم. ها هو لاكروزوم اللي قلت لكم، ها شتي لاكروزوم كابيشون سيفاليك اكروزوميال ولا لاكروزوم. هذا هو الفورماسيون دو لاكروزوم. هذا اللاكروزوم هذا كيكون فيه دي زونزيم في الداخل ديالو اللي كيتدخلوا في المرحله ديال الفيكونداسيون. يعني ملي كيلتقي هذا مع البويضه كاين دي زونزيم هنايا كنحتاجوهم في ديك العمليه ديال الفيكونداسيون. داكوغ. المرحله التاليه فورماسيون دو فلاجيل، كيتفورما عندنا الفلاجيل. هذه هي المرحله الثالثه. المرحله الرابعه ريدكسيون سيتوبلازميك. كما كتشوفوا هنا السيتوبلازم قدو قداش، هنا عاوتاني هنا ما بقاش. يعني ريدكسيون بحال قلتي اختزال اولا نقصنا من داك الشياطه ديال اللي ما محتاجينش من باش يخفف هاد السبيرماتوزويد باش يقدر يتحرك. كنحيدو داكشي ديال القوه ديال السيتوبلازم باش يحيد لينا تقل على السبيرماتوزويد باش يقدر يتحرك. جوج ديال الحوايج الشياطه ديال داك السيتوبلازم فين كتمشي، يا اما كدير ليه لي سيلول دو سيرتولي اللي كاينين في التيوب سيمينيفير، يا اما كيديروا ليه فاغوسيتوز
الفاغوسيتوز كما قريتو في المناعه، البلعمه كدير مثلا البكتيريا فاغوسيتوز كتدخلها نفس البلان كدير سيلول دو سيرتولي لهاد الشياطه ديال السيتوبلازم، او لا غير كيتلاح ديريكت اكسبيلزي دون لا لوميير دو توب، ما بقاش قاضي غرض. اذا ببساطه دوك المراحل اللي شفناهم قبل فهاد البارتي غير كتبتهم. المرحله الاولى ديال سبيرميوجينيز هي la condensation du noyau. Le noyau devient de plus en plus petite. Formation de l'acrosome. Formation d'un capuchon. s'il fallait que بحال قلتي chapeau يعني casquette. Contenant des enzymes lysosomiales qui jouent un rôle important dans la pénétration de la spermatozoïde dans l'ovule lors de la fécondation. Formation du flagelle. الرابعة réduction cytoplasmique. صافي هادي هو المفتاح ديال دوك الاشكال. واحد ébauche initiale du flagelle, appareil de Golgi, vésicule acrosomale, pire de centriole, mitochondrie, noyau, ébauche initiale du flagelle, microtubule, queue du spermatozoïde, capuchon céphalique acrosomial. هنا صافي سالينا السبرماتوجينيز، بقينا غير شي نقط بساط. هذا هو السبرماتوزويد، شي معلومات على السبرماتوزويد. الوغ ملي كيكون عندنا لي كارونس هو بحال قلتي نقص ديال فيتامين A ou E. Les carences en vitamine A et E provoquent une chute de la production des spermatozoïdes. يعني ملي كيكون عندك نقص ديال A و E فيتامين A و E كيكون عندك واحد بحال قلتي جفاف، شي حاجه بحال هكاك ديال لي سبرماتوزويد، ما كيبقاوش ينتجوا بزاف. La mobilité des spermatozoïdes est assurée par les ondulations du flagelle. Les ondulations هو هكا، les ondulations du flagelle ديالو باش كيتحرك. L'énergie nécessaire est fournie par les mitochondries. الانرجي اللي كيحتاجها باش يتحرك وداكشي كياخذها من لي ميتوكوندري، هي اللي كدير لا ريسبيراسيون باش المهم هي اللي كتعطيه الانرجي. Les spermatozoïdes peuvent survivre de 2 à 8 jours. يعني ملي كيخرج السبرماتوزويد على برا ديال القضيب كيقدر يعيش من 2 حتى ل 8 ايام، ولكن غير من 4 حتى ل 5 ايام. il demeure fécondant 4 à 5 jours. ملي كيخرج مثلا على برا من داك النهار اللي خرج فيه حتى ل 5 ايام، الا تلقى بالبويضه في ديك 5 ايام راه غيخصبها، كيبقى خصب. ولكن الا فات على ديك 5 ايام ما كيبقاش خصب، ولكن مازال عايش، ولكن ما يقدرش يخصب لينا البويضه. هو كيعيش 8 ايام، ولكن من 1 حتى ل 5 غير ديك الفتره فاش كيكون خدام يقدر يفيكوندي لينا البويضه. شنو درنا دابا سالينا هادي الغاميتوجينيز، سالينا فيها سبيرماتوجينيز. يعني الفيديو الجاي غيكون على لوفوجينيز تنساليوها وننتقلوا للفيكونداسيون. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side.